bagages? Oh non. Quelques petites robes seulement. Excuse me, certainly. Et c'est quoi, maman, que Madame Erickson viendra ici ce soir? Qu'en sais-je, ma fille? On l'a dit tellement bizarre. C'est la première fois qu'on la voit dans la salle à manger depuis le départ. إلا قول لي يا صفا، تبقى مين الست دي اللي كنت بتتكلم؟ واحدة من ضمن الركاب. طبعا واحدة. لكن يعني شايفة إن الكل مهتمين بيها خالص. دي غلبانة على قد حالها. ربنا ما يحرجك حبيبتي. إيه هو ده؟ أنت تملي كده؟ الواحد ما يعرفش ياخد منك كلمة جد. ليه؟ كل ما اجي اسالك عن شخصيه تهزر كانه قدامك عيله بتاع 10 سنين. قول لي بقى مين الست دي؟ الست دي آنسة ما دخلتش دنيا. أبوها يبقى ملك الكبريت. On dit que c'est la femme qui s'ennuie le plus au monde. Ah, avec une fortune pareille? C'est le revers de la médaille. غني هايل من أكبر أغنياء العالم، ويظهر إنه أعظم مالي في الوقت الحاضر. واسمها ايه الغلبانة دي اللي مش لاقية تاكل؟ اسمها رودي أريكسون. Tiens, justement la voilà. Commandant, je vous présente Safa Bey, journaliste égyptien. Enchanté de vous avoir à bord, monsieur. Très heureux. Aussi gentil que cachotier. Je ne comprends pas. Vous m'aviez pas dit que vous étiez accompagné. C'est ma sœur. Elle est charmante. Elle n'était pas à Vienne avec vous. Elle terminait sa médecine à Londres. Puis-je me présenter? Avec plaisir. Rodi Erickson. Je suis heureuse de vous connaître, mademoiselle. Moi aussi, mademoiselle. Le commandant. Comme d'habitude. La fille d'Erickson, est-elle mariée? No, never married. Elle est charmante. Quelle est cette lumière là-bas au large, commandant? Ça, c'est une lueur de pêcheur. Quand verrons-nous les feux de Messine? Au tard, vers l'aube. On dit que c'est une vision féerique. Ah, je vous en promets deux. Messine et Reggio de Calabre. Si vous le désirez, vous assisterez à un beau spectacle de ma passerelle. Je serais ravi, commandant. Ah, voici l'orchestre qui joue mon tango préféré. Vous plairait-il de le danser? Oui, oui, volontiers. Dites-moi, commandant, peut-on encore voir le Stromboli à cette heure? Oh, trop tard, il y a longtemps que nous l'avons brûlé. Ça ne doit pas être bien difficile. On peut peut-être encore voir quelques jets de flammes, mais loin, très loin. Bien, allons-y, voulez-vous? Avec joie. أما ست عظيمة صحيح، تعرفت عليها فين يا صفا؟ في حفلة استقبال رسمية بالسفارة في فيينا. الوزير بتاعنا قدمني لها. سألتني باهتمام عن مصر والشرق، وأنا اللي أكدت عليها إنها تزور مصر. أنا تعبانة شوية يا صفا، عايزة أقعد.
لكن عجيبة يا صفا، ازاي تكون غنية بالشكل ده وباين عليها انها حزينة. ايوه، وانا برضو فهمت من كلامها انها منكوبة في عاطفها. هو الانسان لما بيكون بالغنى الهائل ده مش يحمد ربنا ويكتفي بالنعمة اللي هو فيها؟ وسعادة القلب، انت فاكرة انهم بيشتروها بفلوس؟ والسعادة دي يعني حاجة ضرورية قوي. Mon commandant, les Messines sont en vue. Bon. Excusez-moi, mademoiselle. Je rejoins mon poste. Je vous en prie, commandant. Une cigarette, ça, Fabien? Avec plaisir. Mademoiselle. Mais oui, mademoiselle. Merci. Arrêtez. Non. Pas de briquet. Une allumette, c'est sûr. Je suis pas comme mon père, moi. J'en ai toujours. À la bonne heure. Vous me semblez déjà moins triste. Vous trouvez? Nous approchons de l'Orient. Qui sait? Et des agences de tourisme. Caravane, carte postale, 2 heures pour manger, une nuit pour se reposer d'avoir marché des pyramides au Sphinx, et en avant. L'Orient américain. Il y a aussi l'Orient des Palaces, celui qui s'habille à Londres et à Paris. Et puis, il y a l'autre, l'énigmatique. Celui qui ne se déplace pas, qui ne vient pas sur les terrasses des grands hôtels. C'est celui-là qui m'attire. مغربي يفتح الكتاب ويعقد Qu'est-ce que c'est? Oh, c'est un diseur de bonne aventure. Le 4e Orient. Sourd! Mademoiselle. Appelle cet homme et fais-le entrer au vestibule. Mais non, mademoiselle. Mais si, c'est amusant. Oh, demain, on sait de les dire à Ellie. Oui, peut-être. Au revoir, mademoiselle. À bientôt, j'espère. À bientôt. ايش هذا؟ مالك كوماندي، تعال اقعد. اقعد هنا. هو انت بسلامتك اللي تعرف الماضي والمستقبل؟ اي نعم مولاتي. وبتقول بالصحيح؟ ما بنقول قولة غير اللي بيقدرنا عليها المولى. طب شوف بخت الست. العظيم مولاتي. اسم صاحبة الفال. رودي. اسم امها. Je voudrais savoir le nom de votre mère. Elsa. حق النار والنور والريح والشابور تظهر الخافي وتكشف المستور. يا ولداه لا حول الله، المال كتير بالزنبيل، والخيرات على قفا من يشيل، والخاطر مكسور والقلب محصور. نجداتك يا سيدي عبد القادر. Il dit que vous êtes très riche et que votre cœur est déçu. عدينا الجزاير والبحار ولفينا البراري والقفار، لا بال ارتاح ولا هم نزاح، الفؤاد كليم والعذاب أليم والمصاب عظيم. رحماتك يا سيدي عبد القادر. Il dit que vous avez beaucoup voyagé sans trouver le bonheur. فات العسير، ابشري بالتيسير، موجود على عتبة بابك راجل يتكلم مع جنابك، لا هو بالطويل ولا بالقصير، ولا هو غني ولا هو فقير، يكون على يديه حل العقدة
وزوال الشدة يعجبك وتعجبيه ويعقد قرانك بيه وتعيشوا زوجين حبيبين ولا تفترقوا غمضة عين. نجداتك يا سيدي عبد القادر. La période de tristesse est finie pour vous. Un homme qui n'est pas loin de vous sera le messager de votre bonheur. Cet homme n'est ni grand, ni petit, ni pauvre, ni riche. Vous vous aimerez, il vous épousera. Mais il ne se compromet pas. Et vous vivrez heureux sans jamais vous quitter. يا برق يا بريق يا شرق يا شريق تفتح الطريق وتذبح الضيق يا قادر. لفت رمان وبصل عال وخيار مخلل عال الخايب البلاد اللي استوى مني وطاب وطلب الاكاله اللي ناكله زحمه ويا نعم الارانب بالبيت ضربوا شديد جزماتي ملال بيع فيك يا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هو ياقوت افندي لسه في البيت من فضلك؟ أيوة يا فندم، حضرتك عايز تقابله؟ أي نعم. اتفضل استناه. وعايزه ضروري حضرتك يا ياقوت افندي؟ والله يا سيدي الأمر ما فيه. أنا راجل عندي 4 من العيال وخالي شغل بقالي 3 أشهر وناس من أولاد الحلال وصفوا لي ياقوت افندي وقالوا لي عنه يحب وسط العيش. مش يا ياقوت افندي؟ ده راجل خدوم، راجل يسعى في الخير. هو ينزل بعد كتير من فضلك؟ زمانه نازل، هو ميعاده دلوقتي. ما تنساش البدله السوداء توديها للمكوجي بكره ال40 بتاع زيدان افندي. انت فاهم يا ولد؟ رحمة الله عليك يا زيدان افندي. دنيا وحشة ربنا جملنا فيها بالستر، الستر ميراث. وتسقي الزرع اللي فوق السطوح والفراخ ما تسيبهمش من غير ذره. انت فاهم؟ يا خفي الألطاف يا رب. السلام عليكم يا حاج احسن. يا صباح الرضا يا سيدنا الافندي، ان شاء الله تكون بخير. نحمده، كله طيب يا حاج احسن. اهي ايام بنعديها في الدنيا، دنيا مفروغ منها، ما دايم غير وجه الله. اي نعم يا سيدي ونعم بالله. صباح الخير يا سيدنا البيه. بيه؟ مين؟ انا؟ يا سلام، هو يعني البيه احسن من حضرتك يا ياقوت افندي؟ شوف يا حاج احسن، انا مفيش حاجه تغيظني في الدنيا غير وضع الشيء في غير محله. تقدرش تقول عن العصفوره وزه؟ طبعا لا. عن الاوتوموبيل وابور سكه حديد؟ لا. كذلك انا بالمثل، خلقت افندي واحب اموت افندي. عايز مني حاجه حضرتك؟ ربنا يخليك. تعرف حضرتك انه الانسان لما يكون صاحب عيال وخالي شغل. حضرتك عاطل؟ اقعد يا ابني اقعد. بدور على خدمه بقالي 3 أشهر دلوقتي، والعشم في وجه الله انه ربنا يوصل عيشي على يديك. اي شغلانه في الدايره. انا اعرف انجليزي، فرنساوي. ان شاء الله تعرف هولنديزي كمان. المساله مساله اخلاق يا ابني. صحيفه الانسان ما دامت نظيفه زي البنوره يا سيدنا البيه. افندي قلنا لك انا ما احبش النفخه الكدابه. ثم انا كمان والحمد لله متعلم تمام، متخرج من السوربون في باريس ومعايا ان شاء الله تكون متخرج من الجنه ومعاك شهاده سيدنا رضوان. كل ده ما يهمش قدام الامانه. عندك امانه مشيت في طريق النجاح، ما عندكش امانه لا ان شاء الله يا سيدنا البيه. برضك بيه؟ ده انت على كده عقلك وثق قوي. ما هو ايه؟ عندك صلابه راي وحشه. بالشكل ده لو حصل اسمه واشتغلت في الدايره واستلمت لك حسبه وعملت لنا ال7 8 نقول لك 7 تصمم رايك على انها 8 تخرب لنا الدايره. ابدا يا سيدنا الافندي ابدا. ومع ذلك الارزاق على الله.
فكك على الاسم. فوت عليا في الدايره يا ابني بعد ساعه. عندنا وظيفه خاليه في تفتيش كفر ابو حنش. ابقى اكلم لك الباش معاهم. ربنا يطول عمرك. كل شيء بمشيئه الله. لو فيها زيت ولع قنديلك واكلت عيش. نهارك سعيد يا ابني. نهارك سعيد. السلام عليكم يا حاج احسن. مصحوب السلامه. ربنا يعلي مرتبك. يا محسنين يلي تفضل العاجل. السلام عليكم يا معلم حنفي. وعليكم السلام. بقالي 3 ايام ما دقتش الزاد يا اهل الخير. انت يا راجل كل يوم بقالك 3 ايام ما دقتش الزاد. احنا مش متقابلين امبارح بأمارة ما رجعت لي القرش وقلت لي انه ماسح. 3 ايام ما دقتش الزاد. النهايه خد بس خليك فاكر النهارده الاثنين. اعمل معروف يا حاج احسن. اذا فاتت عليك الملوخيه الخضراء انده الولد يشتري لنا. يلي تفضل العاجل بلقمه عيش ثواب بالله. يا راجل ما انت واخد اهو. انت هتفطر فين؟ في خماره شبت؟ اعوذ بالله. يا خبر. يا سلام على النفس الحلوة، يا سلام. ده راجل سكرة. وانت شفت ايه؟ ده راجل كله خير وبركه. جيد، كفه مفتوح، ولا نفخه ولا عنطزه. مع انه يحتكم على 50 فدان وبيتين ملك ارادهم يوكلوا الشهد. ووحداني لا متجوز ولا تعب روحه. ما شاء الله. السلام عليكم بقى. السلام يا اخويا. ما تنساش تفوت عليه في الدايره. لا ان شاء الله. Deux heures environ, ça? يا مدام. Yola, viens. ابعت لي يوتا فندي. يوتا فندي لسه ما جاش يا حضرة الباشكاتب. طيب. السلام عليكم. بنقول السلام عليكم. اوه وعليكم السلام يا يوتا فندي. مش وقت. والواحد ايده فاضيه. فاضيه ولا مشغوله؟ وانا قلت لها تاخدني بالحضن. السلام عليكم. وعليكم السلام. مسائل زويات ومع ذلك مش مهم. يا ساتر يا رب. يا ترى خير. ادخل. صباح الخير يا حضرة باشكاتب. اهلا وسهلا. حضرتك شرفت. والله يا فندم انا جاي لي دلوقتي حضرتك؟ والله يا فندم بتصادف النهارده وانا نازل من البيت بس بلاش كلام فارغ. الانسان لازم يكون عنده حساسه. انت مش راجل صغير. هنا مصلحه شغل مش مصلحه نوم. دي اول مره يا حضرة باشكاتب ومع ذلك بص. بيسلخوا. عملت ايه في الوصولات اللي اديتهم لك امبارح للتحصيل؟ ايوه فت على المستاجرين يا فندم. ووردت الفلوس في الخزنه؟ لا ما هو ايه؟ حصلت ولا ما حصلتش؟ الوصل الاولاني يا فندم باسم ابو العينين افندي عثمان. عارفه. ماله؟ الست بتاعته عقبال حضرتكم مالها؟ ولدت يا فندم. والوصل الثاني؟ الوصل الثاني يا فندم باسم مدحت افندي التركي. تركي ولا بربري؟ انا بسألك عن اسمه ولا جنسيته. حصلت ولا ما حصلتش؟ يا فندم انا طلعت الوصل من جيبي ولسه هخبط على الباب. سمعت والعياذ بالله صوات من الشبابيك. فهمت ان عندهم ميت. برافو عليك. عفارم. بقى شوف اما اقول لك الكلام الفارغ بتاعك ده ما ينفعنيش. ادي وصلين تانيين. عرفت تحصل فلوسهم يبقى لك عيش في الدايره. رجعت فاضي انت مرفوض من النهارده. فاهم؟ فاهم يا حضرة باشكاتب. خد. اتفضل. هو ياقوت افندي مش هنا؟ يوتا فندي على الباشكاتب. نهارك سعيد يا سيدنا الافندي. هو انت تعرف ان وشك مصبح قوي؟ الله يحفظك. أوديت. فوت عليا يوم تاني بس من فضلك ما يكونش الصبح. حاضر. حاضر.
ايه في ايه يا قوت افندي؟ حضرة الباشكاتب كان بيزعق معاك؟ لا بس كان في بيني وبينه كلام سر. الكلمة سر قال. انت راجل مسكين. مسكين جاته سكين. راجل مبسوط بيشتغل ليه؟ يسيب المجال لغيره. البيت اللي انتوا فيه ده مش له اجره؟ يعني ايه؟ سبحان الله العظيم. البيت ده بتاعكم انتم؟ بنيتوه؟ اشتريتوه؟ ورثتوه عن ابوكم؟ لا مش بتاعتنا. عظيم. يعني له اصحاب. اهو انا جاي من طرف اصحاب البيت. انا محصل الدايره. يا قوت افندي يا حضرة الباشكاتب راجل طيب وراجل امين. بس يا خساره بلد شويه، يحب يتلطع من اهوادي لاهوادي. الحاكم يحب يلعب دومينو كتير. قول لي كده. وللسبب ده يتعطل عن التحصيل، يقوم يخلق اعذار علشان تاخيره. كويس كويس، فهمت دلوقتي. والست بتاعتك دي هتغيب كتير؟ مين عارف؟ يعني ساعة، 2، 3، 4 نستناها، مفيش مانع. ما نقدرش نضمن. ما تقدرش تضمن؟ يعني فكرك هتبات بره؟ ايه بلكم. بلكم؟ إذا كان بلكم يعني بايتين عندكم الليلة. ما هو شوف يا بلدينا، أنا من رابع المستحيلات أخرج من هنا النهاردة إلا وأجرة البيت في جيبي. أمرنا لله. أنا من طبعي ما أحبش أضايق حد، إنما بقى لا لك كيفك، اتفضل حضرتك، نجيب لك فنجان قهوة يا سي ياقوت. اسمي ياقوت افندي. نعمل لك شاي يا سي ياقوت افندي؟ لا ولا حاجة، ممنون يا سي. محسوبك سرور. ونعم. إيش ما شاء الله ما شاء الله. ايه النعايم دي كلها؟ يظهر يا سرور يا اخويا ان الست بتاعتكم دي شبعانه قوي. اوه ده واحد جاني كبير حارس يا سي ياقوت افندي. انا لو كنت نقول لك. لا من غير ما تقول لي، باين. هو البساط اللي تحت رجلي ده انا ما اعرفش ثمنه كام؟ مفروشات ثمينه صحيح. انما اللي عاجبكم ايه في الصور المسخه اللي انتم معلقينها دي؟ ايه دي ما يجيبش حضرتك؟ والله مساله اذواق. انا رقبه طويله مسلوعه زي دي ما اعرفلهاش طعم. انا الشيء اللي افهمه الانسان يعلق له تصويره تفتح النفس. بني ادمه جميله مثلا، شقه بطيخ حلوه طالل منها اللب الاسود. انما تركيبه ملخبطه زي دي لا انا عارفها راجل ولا انا عارفها ست ولا انا. الله يجازي شيطانك يا سي ياقوت افندي. تعرف حضرتك الصوره دي ثمنه كام؟ ايه 20 30 قرش؟ جنيه 2؟ دي ب 4000 جنيه يا شيخ. دي ب 4000 جنيه؟ ايوه. الصوره دي ب 4000 جنيه؟ امال انت فاكر ايه؟ اسمح لي اقول لك يا سرور يا حبيبي، انت بتشتغل عند واحده مجنونه. دي ب 4000 جنيه؟ دي حاجه نادره خالص يا سي ياقوت افندي. جايز. على كل حال انتم ادرى. يظهر ان العقله في الدنيا دي قلهم خالص. الصوره دي ب 4000 جنيه؟ طيب دي صوره الراجل الطويل العريض اللي اسمه نابليون ما تقطعش 50 قرش. ومع ذلك خلينا في الاجره. قول لي هنا يا سرور، الست بتاعتكم دي عندها قرايب هنا عيانين صحتهم تعبانه يتخاف عليهم من موت من حاجه؟ الست بتاعنا يا سي ياقوت افندي وحداني في مصر، والفاميليا بتاعه كله في اوروبا. عظيم. الله يكبر خاطرك يا حبيبي. وسؤال تاني من فضلك، الست بتاعتكم دي بطنها يعني فاضيه ولا فاضيه ومليانه؟ ايه يا سي ياقوت افندي؟ لا يعني قصدي اقول لحضرتك مفيش حاجه في السكه حبل ولاده. الست بتاعنا مش متجوز. عملت طيب. وسؤال تاني كمان ولو فيها رزاله يا سي سرور، الست بتاعتكم دي اخلاقها ناشفه عصبيه؟ انت تقول ايه يا سي ياقوت افندي؟ دي واحد ست امير متأدب ينحط على الجرح يبرد. الله يبرد قلبك يا حبيبي. عن اذن حضرتك يا سي ياقوت افندي. روح يا حبيبي روح شوف شغلك، واذا جت الست ابقى طل عليا من فضلك.
لغاية كده في أمل 90%، وال10 اللي فاضلين على الله. وتعطلت لغة الكلام، جيب 4000 جنيه. وخاطبت الناس جرف عليها ايه؟ عيني في لغة الهوى، الحارة بتاعتنا كلها اشتريها ب 4000 جنيه. عيناك لم أدري ما Vous désirez, monsieur? يا فندم أنا عدم المؤاخذة أنت يا سرور. Vous ne parlez pas français. فرنسي؟ Anglais? عشان إيه فرنسي وأنجلي يا مدام؟ المسألة كلمة ورد غطاها. اتفضلوا الوصل أهو أنت رحت فين يا سرور؟ Non, comme ça, nous ne pourrons jamais nous comprendre. Sorour! أنت غطست فين يا سرور؟ الحقني أنا في عرض أبوك. Que veut ce monsieur? C'est pour le terme, mademoiselle. Oh, bon, c'est le gérant. سي لي جيران. سي لي جيران. هو مش سي الجيران ده يعني المحصل ولا إيه يا سرور؟ خلاص هو فاهم يا سياجو تفندي. أيوة يا أخويا الله يسترك، استعجلها من فضلك. Mais il fallait le dire, je ne pouvais pas le deviner. إيه يا سرور؟ بتقول إيه؟ مش مستعدة للدفع ولا إيه؟ Qu'il présente la quittance à la secrétaire. سيدو يقول لحضرتك روح كلم السكرتير. يا عالم اعملوا معروف، انا راجل ورايا اشغال. اتفضلي يا ستي، الله لا يسيئك. اتفضلي الوصل اهو. استغفر الله العظيم واتوب اليه. دي عيشه بقت. اتفضلي يا ست، الوصل بتاعك اهو. جرى ايه يا سرور؟ هو السجران ده مش صح ينصرف بقى لحال سبيله؟ Écoutez, mademoiselle, je n'ai pas de temps à perdre. Il faut absolument que je rentre. استنى يا سيدي. اوعى قلت لك كده. اوعى قلت لك. حضرتك هنا الساعة 11 ونص، يعني بقالك ساعتين. والله يا حضرة البشكاتب انت يا سرور، انا لما جيت النهارده الصبح. انت ما دام وراك الدومينو هتنفع. دومينو؟ هص ازاي بس يا حضرة البشكاتب؟ دومينو ايه؟ عجبك كده يا سرور؟ انا هعرف امشيك ازاي، استنى. ادي اللي انا كنت عامل حسابه. Mais qu'est-ce que c'est que cet énergumène? Sorour, la maison est bien mal gardée. Que fait donc le personnel? Je vous demande bien pardon, madame. Je suis le fondé de pouvoir du propriétaire. Le propriétaire choisit mal ses employés. Depuis quand s'introduit-on chez moi de cette façon? Toutes mes excuses, madame. Mademoiselle. Ce que mademoiselle, il s'agit d'un employé négligent que je suis obligé de surveiller de très près. Vous feriez mieux de surveiller votre éducation. Sorour reconduit cet homme et fait payer la quittance par la secrétaire. اتفضل يا سيدي. شايف نتيجة إهمالك يا راجل يا بريد؟ بريد؟ لا من فضلك. فوت على الدايرة، خد حسابك. يعني ايه؟ انت مرفوض من النهارده. مرفوض. الارزاق على الله. ده شيء يطلع الروح. انت كنت شاريني وانا كنت من ضمن العبيد بتوع ابوك. عشان كده كنت بتحايل عليك من الصبح يا سرور. اديك شفت اللي حصل. ومع ذلك سيبك يا ابني، الارزاق على الله. Alors, ça n'est pas encore fini cette histoire-là. اتفضل يا سيدي، قول لي الست بتاعتك بشرها بالاخبار الساره. انطردنا يا ستي والحمد لله. Qu'est-ce qu'il y a encore, Sorour? Il n'est pas content? Non, mademoiselle, il a perdu sa place. Son chef, il l'a mis à la porte. Cette espèce de fou qui était là? Pourquoi? Parce qu'il est resté longtemps ici. نهاركم سعيد. Sorour, dis-lui Mademoiselle. d'attendre. Bien, mademoiselle. الست بيقول لك لازم يستنى شويه. يا سيدي استنى على ايه بقى؟ ما هو كويس كده. لكن هو بيقول لازم يستنى حضرتك شويه. اعوذ بالله، احنا كنا صباحنا بوش يمين النهارده. يا شيخ Je regrette d'avoir été la cause involontaire du désagrément qui vous arrive. Je vous en prie. ايه دي؟ بتاعت ايه؟ دي هديه من الست.
هدية؟ هدية ايه؟ شيك تقبله من البنك. شيك؟ شيك عشان ايه؟ مساعدة. مساعدة؟ مساعدة لمين؟ لحضرتك. لي انا؟ لا يا مدام اتفضلي، الشيك بتاعك اهو. احنا ناس ربنا ساترها معانا والحمد لله. ممنون. متشكر. نهاركم سعيد. Sourou, Mademoiselle, qu'est-ce qu'il t'a dit? Et pourquoi refuse-t-il ce chèque? il a dit qu'il n'a pas besoin d'argent et n'accepte pas de cadeau. Sourou, Mademoiselle? tu sais l'adresse de cet homme? Non, mademoiselle. Bah, suis-le. Et reviens avec son adresse. Bien, mademoiselle. السلام عليكم يا حاج احمد. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا يعني ما حد شافك اليوم يا سي أوزة فندم؟ والله مشاغل يا حاج احسن، الدنيا تلاهي. بالله يا محسنين بنقدم شيء بيداه الله. يتمحي شيء وينكتب شيء، قلة حكمتك في قضاك. اللي زي بيض الأمانة لا حزن بيدوم ولا فرح بيدوم، الدوام لله. نزلوك من العالل يا عنب ورخصوك وانت غالي، اللي زي الكهرمان انا. الو، مين حضرتك؟ Bien, mademoiselle. Il n'est pas encore arrivé. Bien, mademoiselle. سعيد يا سرور، الست مش هنا؟ سعيد يا بيه، الست ضرب تليفون بيسأل عن حضرتك وقال رايحين انه راح يجي حالا. كويس. نعمل لك قهوة يا بيه؟ لا مش ضروري. Toutes mes excuses, papa.
J'étais sur la route de Suez, j'ai crevé 2 fois. Et en pleine Abasca, j'ai eu une panne de carburateur. Alors je suis entrée chez un épicier pour téléphoner ici. Savez-vous ce qu'il m'a demandé pour la communication? Il m'a offert cette belle fleur. C'est gentil, hein? Charmant. Mais je ne vois pas votre sœur, où est-elle? Elle m'a chargé de l'excuser auprès de vous. Elle a une malade qu'elle ne peut abandonner. Alors, partons. Donc ça va être charmant cette visite des vieux quartiers par une si belle soirée. Sourou! Nous sortons, viens! Bien, mademoiselle. خلى القمر والليل شهود قول يا قمر للي يعصرني كل اللي شفته في هوايا وإن كان يصمم على هجر نوح يا قمر وابكي معايا كان يصمم على هجري نوح يا قمر وابكي معايا يا ليل بعادي قطع فؤادي من كتر بلغ سهادي واشرح ودادي واطلب رضاه يمكن فؤاده يلين معاك يترك عناده ويقبل رضاك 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 أحظى يا ليل فيك بالمنى أحظى يا ليل فيك بالمنى ويكون على ايديك ويكون على ايديك الهوى. Je trouve cette musique exquise, ça Fabien. Est-ce pour me faire plaisir que vous le dites? Je ne comprends pas. C'est qu'en général, les Européens ne l'apprécient pas. Je l'aime beaucoup. C'est ici, mademoiselle. Oh, tenez, si je ne me trompe pas, Fabien, voilà le monsieur dont je vous ai parlé. Vous
Vous savez ce monsieur qui a eu une altercation chez moi avec son directeur? سعيدة يا ست. Bonsoir. سعيدة يا حضرة. أنا سعيد جدا اللي قابلتك الليلة. عفوا يا فندم. الست حكت لي. دي مسائل بسيطة خالص، احنا ما عملناش أكتر من الواجب. اتفضلوا. أكون ممنون إذا سمحت الست وشرفتنا ولو إنها قاعدة مش قد المقام. لا على القوي. Vous plairait-il de rester quelques instants ici? Oh oui, avec grand plaisir. تتكرم الست تاخد إيه؟ قهوة، شاي، قرفة، سحلب. Un café arabe? Oui, avec grand plaisir. Je n'ai pas encore eu l'occasion d'y goûter. قهوة. يا لما تتعبش روحك يا سياجوت افندي. أنت هنا يا سرور، ليلتك سعيدة يا ليلتك سعيدة يا سياجوت افندي. Je regrette vivement ce qui est arrivé hier. الست بتقول لحضرتك إنها متأسفة جدا. أنتم أنستونا وشرفتونا. Il est terrible ce directeur. Je ne comprends pas qu'on ne soit pas gentil et toujours bienveillant sous un ciel aussi magnifique. Comme cet endroit est calme et reposant. Je vous l'avais bien dit. Oh, mais tout ce que vous m'avez dit de votre beau pays, Safa-Bey, est bien au-dessous de la réalité. Je suis enchantée de mon séjour. D'ailleurs, je ne cesse de vous le répéter. Vous êtes si accueillant. Et puis, je ne sais pas, il y a ici une ambiance, une douceur de vivre que je n'ai trouvé nulle part ailleurs. سالم. صفا. أهلا. السلام عليكم يا سياقوت أفندي. أهلا وسهلا، مرحبا بك يا حبيبي، أهلا وسهلا. كرسي يا حاج أحسن. مرحبا. Permettez-moi de vous présenter mon ami Salem. Nous avons suivi ensemble les cours de la Sorbonne. Ah oui? مدام. اتفضل يا بيه، اتفضل يا فندم. ازيك يا سالم؟ الحمد لله. مرحبا بك يا حبيبي. فين؟ في الدنيا. اتفضل يا مدام. اتفضل يا بيه. ماشي. اتفضل يا فندم. العفو يا بيه. اتفضل. Oh, il est exquis votre café. Il a un parfum délicieux. حبي مليك الميلة، حبي مليك الميلة، كل الظباط خدمه، حبي مليك الميلة، كل الظباط خدمه، وانا حبيبي معي يا ربنا سلمه. يا ربي ماله حبيب، يا ربي ماله حبيب، منه فلا تحرمه، يا ربي ماله حبيب، منه فلا تحرمه، وانا حبيبي معي يا ربنا سلمه. كويس. Monsieur vous demande si vous aimez cette musique. Oh oui, je la trouve admirable. Mais je regrette infiniment de ne pas comprendre les paroles. C'est une romance. C'est un chant d'amour. Vous m'en ferez la traduction, Safa-Bey. Ça doit être merveilleux. Volontiers. Je chargerai mon ami Salem de la faire. Il était le meilleur traducteur de notre lycée. Ah, mais si vous voulez, nous ferons cette traduction chez moi. Je voudrais l'écrire. Voulez-vous, monsieur, me faire le plaisir de venir prendre le thé demain avec Safa-Bey, votre ami? Avec plaisir مدام. الست تدعينا على الشاي عندها بكره. والله يا ستي أنا. Je vous attendrai à 4 heures. Vous connaissez la maison? سعيدة. سيدنا بارك. قالت ايه وهي بتضحك؟ قالت ان حضرتك عارف البيت. ازاي احوال الدنيا معاك؟ ما بانش كده شويه فرج؟ والله يا سياقوت افندي الكلام عيب، بس الواحد متداري ورا الحيطان والسلام. لو قلت لحضرتك انه الواحد يخلص من غداء يحمل هم عشاء ما تصدقنيش. ايه، لا حول ولا قوة الا بالله. اسمع يا ابني، لاجل بختك خليت وظيفة مهمة في الدايرة، جايز تكون من اسمتك،
بركة رزق عيالك. ربنا يبشرك بالخير يا سي ياقوت افندي. وظيفة ايه؟ محصل يا ابني. محصل؟ كلام بيني وبينك ما يطلعش بره. انا تركت وظيفتي في الدايرة. لا اله الا الله. افهم يا ابني، الرازق هو الله. تهتم من بكره الصبح تروح تقدم نفسك للبشكاتب، جايز يعينك مطرحي. مطرحك انت؟ يا سلام يا سي ياقوت افندي، لا هو انا قد كده قليل الاصل؟ ابدا يا سي ياقوت افندي، اجوع انا وعيالي ولا انيش اتعدى ابدا على مركز انت كنت فيه من قبلي. ليه يا ابني ليه؟ انت صاحب عيال، كان الله في عونك. عيب يا سي ياقوت افندي، عيب عيب، ده انا ابن ناس. إيه. لا اله الا الله. هو يلي تآمن الزمان. اي والله. رأيك ايه في الست اللي كانت هنا دلوقتي؟ ست لطيفة جدا. وانت رأيك ايه؟ يا اخي خليك هنا معايا، افضلي شويه بس من الاكل ده اللي انت عمال تطوحه في معدتك. ترجم لي بس بتقول ايه؟ الست سألت عن اسم حضرتك فجأة وقلت لها ايه؟ الهانم قالت لها اسمك ياقوت، هتقول لها ايه؟ مرجان؟ Votre ami a l'air bien gai, tant mieux. Allez, maintenant au travail. Hein. Vous m'avez promis de me faire la traduction de la chanson d'hier. Je laisse ce soin à Salem. Eh bien, allez donc au bureau. Voulez-vous y conduire, ça pas bête? Volontiers, mademoiselle. Allons, Lucas? Mais oui. Je vais te faire ça. C'est bien. عظيم. Voilà la chanson, mademoiselle. Oh, c'est une poésie exquise. Je veux apprendre des paroles en arabe. Je connais déjà un peu l'air, n'est-ce pas? صحيح بتغنيها كويس؟ ايه ولا ام كلثوم. ودلوقتي بقى اذا سمحت يا ست استاذن. Comment? Vous partez déjà? ممنون، متشكر، عامل ان شاء الله. نهارك سعيد يا بيه. ايوه. نهارك سعيد يا استاذ. سعيدة يا ابني يا سرور. On dirait qu'il vous amuse. Qui? Monsieur Emerald. Yacoub? Non, il ne m'amuse pas du tout. Il m'intéresse. Vraiment? Beaucoup. Évidemment, il a tout pour lui. Il est distingué, Il est bon, simple, fier. très racé surtout. Je ne vous savais pas méchant. Enfin, il vous plaît. Ne poussez pas plus loin votre curiosité. Excusez-moi, pouvez-vous? ست غريبة الأطوار صحيح. رودي إريكسون الغنية العظيمة اللي ما عجبهاش أشيك شبان العالم. يعجبها راجل بسيط ده اللي على قد حاله
شوفي المصايب. ويعني فكرك انها جايز. لا 7 رودي 7 مفيش 6 7 8 9 10 كويس؟ مش بطال مبسوط يا كوت؟ قوي. تحبني يا كوت؟ اموت. تحبني ازاي؟ نور عينيا حبيبي روحي. يا كوت افندي. نعم يا ست رودي. مين اجمل ست في الدنيا؟ رودي. مين اصعب ست في الدنيا؟ رودي. مين اللي ما فيش كده ابدا؟ اللي ما فيش كده ابدا ياكوت. اوه سلمى ياكوت. ياكوت اند كومباني. ياكوت ليميتد. Le professeur de culture physique attend monsieur. يا اخي جاتك السم. Allez, maintenant je vais me baigner. Toi, va faire tes exercices. نو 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 حق كلكم والاكزرسيس ده كوم. Pourquoi non, non, non? Exercice pas bon. Boxeur, donnez-moi coup pas gentil, Rodi. Frappez-moi oreille, nez, tête, cassez-moi dents. Yakout sans dents, pas joli, hein? Tu dois faire exercice. Exercice lazim. مش ممكن. Pour me faire plaisir. Impossible. Regarde ta boue. ابدا لابويا لما انا طلعت السما ونزلت الارض كمان. انا مستغني عن مناخيري. علشان خاطري. مفيش فايده. Oh. مفيش امل. مفيش مانع. Allez, d'abord tu m'accompagnes. Rodi, attendez. اللي اتحيا بس ما تختشيش. ايه في حاجة؟ حصل شيء؟ انت شايف الراجل القبيح اللي هناك ده؟ ماله؟ شتمك؟ قدح عليك؟ مستجري؟ ده انا كنت مرمط به الارض. انما ايه؟ بيبص لمراتي يا واد. وماله؟ ماله يعني ايه؟ يبص لها قوي. فيها ايه؟ هو هياكلها يا اخي؟ يا لطخ افهم مني. يبص لها بشكل وحش، بشكل مش كويس. وبعدين؟ يبص رجليها. يا سيدي قلت لك 1000 مرة ما تدققش على حاجات زي دي. احنا هنا في بلاد الحرية، حرية الفكر، حرية النظر، حرية الاباحة وقلة الحياة كمان. عوايدهم كده. دي عوايد قبيحة قوي. يا
ساتر يا ساتر يا رب. يا لطيف يا لطيف اللطف. هي عوايد قبيحة صحيح، انما لذيذة برضك يا واد. ايوه وي واخد بالي. Bonjour, monsieur. بونجور. نهارنا اسود ان شاء الله. Nous pouvons commencer. وي كومونسي الأذية. امر لله، اتفضل. Bonjour, monsieur. اهلا انست. Nous allons faire quelques exercices élémentaires. زيلمنتير ده ايه يا واد؟ بيقولوا انه هيوريك شويه تمرينات خفيفه. خفيفة؟ اما نشوف. Allez. يا نهار اسود. ايه انا هعمل كده يا واد؟ مادام بيقول لك انها خفيفه. خفيفة؟ طب اتفضل واعملها حضرتك. Si monsieur préfère celui-ci. ايه بيعجز بيقول ايه ده يا واد؟ بيقولوا انه هيوريك تمرينات تانية اسهل؟ اما نشوف. Allez. يا مدبولي. ايه انتوا هتشغلوني بهلوان على اخر الزمن؟ مادام الست عاوزه كده. عايزه كده؟ مادام عايزه كده امرنا لله. ايه هو ده؟ الحقني انا. اخص قلبتم مصاريني، ده هتقلب مصارين ابوكم. اوعى كده. يا نهار اسود. ايه هو ده؟ احنا فين؟ في كرنفال؟ في الازياء الحديثه. دي اخر بدعه ابتدعوها لللبس عشان الرقص على البلاج. ايه يرقصوا كده بالبيجامات اخر موضه. جايز. دول لازم على كده بيناموا بالسموكن. اهو من المحور اللي احنا فيه ده بيخرج شعاع المدنيه العصريه. علشان كده كتير من الشبان اللي بيجوا هنا في ارساليات علميه. ايوه فهمت، عشان كده ما بيرجعوش تاني لبلادهم. ايه هو ده؟ احنا فين؟ المحل ده باين عليه مشبوه. صحيح دي حاجات بسيطة. Monsieur désire. تشرب ايه يا حضرتك؟ قول لي، انتوا جبتش عندهم خروب يا واد؟ خروب؟ دي كوكتيل. خروب ايه؟ انت فين؟ ايه؟ الخروب بطال؟ الخروب بيطلع 18 داء من البدن. الخروب مفيد للكبدة والفشة والرئة. مفهوم. انها مش موجود حاجات زي دي هنا. هنا تطلب كوكتيل تطلب. والكوكتيل ده مفيد للجسم؟ قوي. يفتح الشهية وينعنش الفكر. على كده حاجة عظيمة صحيح. بس له ضرر واحد، انما بسيط خالص. ايه هو؟ يهدي الكبد شوية. بس لا مش حاجة. يعني على كده لما الانسان يشفط له واحد كوكتيل زي ده كل يوم يوصل لاخر السنة من غير كبد تقريبا. لا بسيطة. على بوت اشرب يا حضرتك. وليه بقى؟ اتفضل اشرب حضرتك علشان يعجل على هريان جدة ابوك. سكرتير مؤذي صحيح. Vous m'avez attendu longtemps? Vous ne vous êtes pas ennuyé ici? Une tasse à l'âne? مش مبسوط يا كل. لا زعلان ازاي؟ حد يكون قدامه وش الأذية ده ويزعل؟ Un quart Perrier. Madame, vous permettez, monsieur? ايه هو؟ على فين؟ مشكلة. مشكلة يعني ايه؟ مراتي. ما
تخافش هيرجعها لك تاني. يرجعها لي واخدها من جنبي بصفه ايه؟ علشان ايه؟ يرقصها لك شويه. يرقصها لي وانا كنت ترجيته؟ انت يا مسيو يا سيدي يا روحي افهم مني. افهم منك ايه يا طور؟ مراتي اتطشت من جنبي، هفهم ايه بعد كده؟ الله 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 الله. ما تخافش. ما اخافش ازاي؟ انا بعبط عليها يا بهيم. اصول الرقص كده. اصول؟ وانا دمي هيقبل اصول الزفت دي؟ لا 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 لا. يا بني ادم يا عائل افهم مني. من واجبات الرقاص انه يعبط على الست اللي بيرقص معاها ويمزجها وينغشها، لكن على بياض. على بياض؟ طب وانقلبت على سواد؟ يبقى فصل بارد. وانت عايزني استنى لما يبقى فصل بارد يا نوح؟ اخ كله الا كده يا حبيبي. لا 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 لا، انا هخرج من هنا احسن. ايوه انا حاسس اني هطربق المحل ده على دماغهم النهارده. سيبني. Excusez-moi, monsieur. Oui, mon mari. Je crois qu'elle est rentrée à l'hôtel, madame. Rentrée à l'hôtel? Pourquoi ne m'a-t-il pas attendu? À vrai dire, madame, je crois qu'elle s'est sentie un peu malade. Malade? Et vous l'avez laissé partir tout seul? Ma chérie, où étais-tu? Voilà 2 heures que je te cherche. Tu n'es pas malade. أنت مش عيان. عيان؟ مين قال الكلام الفارغ ده؟ أنا صحتي زي البومب. نو. pas malade. Mon chéri, qu'est-ce que tu as? Pourquoi me parles-tu sur ce ton? العيان قال روحي حضرتك تتمشكحي مع العيال العريانين اللي ما يختشوش على دمهم وبعدين ملاد. نو pas malade. fort. Mais voyons, qu'est-ce que tu as? Yacout, fillé. كمان تقولي في ايه؟ toi danser avec Jogilo après Yacout fille. Yacout pas content. Yacout fâché. Chérie, tu es jaloux parce que j'ai dansé. Tu es jaloux. Tu sais bien que je t'aime. Écoute, chérie, dis-moi, tu t'ennuies ici, hein? Tiens, veux-tu que nous partions? Veux-tu que nous partions demain pour Paris? Veux-tu? Et puis je ne danserai plus, là. Fini. Khalas. خلاص. فيني. أبدا. أبدا أبدا أبدا. جوري. احلفي. Oui, يا طراسي. Écoute. الست فين يا سرور؟ حرك برا يا سي ياقوت افندي. ما قالتش حاجة؟ قال له هنا فاهم حضرتك لانه معزوم عند السفارة ومش ضروري يستناه في العشاء. ايوه صحيح، هي كانت قالت كده بس انا اللي كنت نسيت. باريس دي تنسي الواحد اسمه. مش تتفضل حضرتك تاخد وياي واحد كوكتيل؟ لا كيل انت كيل. ولا اقول لك خد بينا نلبس ونتعشى ونتفرج عليهم وهم بيرقصوا. ما قالتلكش هترجع الساعة كام؟ قالت الساعة 1.
2 كيراسو بور الفيموار. لسه لحد دلوقتي ما شرفتش المدام ياقوت. ده دي عيشه تطلع الروح، ده ما اسموش كلام ابدا. تملي في السهرات الكبيره زي كده بيتاخروا في العشاء. ده شيء طال شرحه. والسرور بتاعها ده راخر راح فين؟ هيروح فين؟ تلاقيه قاعد في ركبه مستني ما تيجي الست. تهدى؟ اهي الست اهي. السلام عليكم يا كنت فنديس. ازيك يا سي سالم؟ Ah, chérie, mon père m'a téléphoné cet après-midi de New York. Il n'avait pas l'air content, tu sais, oh, mais pas du tout alors. Ses affaires vont mal. Il pense être à Paris dans une quinzaine de jours. Oui. Oh, mais tu sais, ce sera dans 15 jours ou dans 6 mois. Mais oui, il est comme ça, tu verras. Quand tu l'attendras pour dîner, il prendra le soir même l'avion pour Londres ou pour Moscou. Puis quand tu ne l'attendras pas, il arrivera en coup de vent. Il est adorable. Hé, mon chat maman. Anna Tabana, ah oui. Aïdana. Saïda, Yakout. Aïda, salut. السلام عليكم يا كوتا فندي، انا الليله دي كنت بتعشى عند محافظ البنك. شيء جميل. بونسوار يا كوتا فندي، انا النهارده كنت بتغدى عند السفير اشياء معدن. وادي عيشتنا من 3 اشهر ونعمه بالجواز. شيء عادي وفيها ايه؟ لا ما فيهاش حاجه ابدا. انا زمان كنت اسمع عن حاجه اسمها عضو شرف، رئيس شرف. يظهر دلوقتي بقيت جوز شرف. معذوره. لا معارف كتيره في باريس وما يصحش انها تهمل علاقتها وياهم. صحيح معذوره قوي. ما يصحش ابدا تهمل علاقاتها مع اصحابها في باريس. يا سلام، بعدين يزعلوا. انما اللهو الخفي ده اللي هي متجوزاه تهمل علاقاتها وياه، ايه مش يزعل؟ يتفلق، يشرب البحر. المهم انه سلوكها اشرف من كده. ما فيش، ما بتكلمش ابدا عن سلوكها. اديك شايف، من يوم ما عرفت انك زعلت من الرقص ووعدتك انها تبطله بطلته. صحيح، في كده حافظت على كلمتها. لكن بقى لنا 3 اشهر هنا في باريس. 3 اشهر يا مبارك، 3 اشهر ما اتغديتش مرتين 2 مع حضرة المدام بتاع الجنابي. انا زي اللي حاسس انها بتتكسف تخرج وياه. كلام ايه ده؟ ما يصحش انه حضرتك تفتكر افكار زي كده ابدا. سيبني لوحدي، روح نام. هي لعبة البريدج دي احيانا ملهاش نهاية. الكسبان يبقى مكسوف انه يقوم، والخسران يبقى صعبان عليه انه يروح مغلوب. الافضل تقوم تنام حضرتك، السهر ده كل ليلة هيضر صحتك. الساعة كام دلوقتي؟ الساعة 12:30 يا دوب. انا كنت فاكر زاد عن كده كتير. بتكذب ليه؟ الاوركسترا بتاع الصالون بينتهي كل ليلة الساعة 1. وهو دلوقتي بقى له 2 ساعة ملوش حس. جايز يكون بس كذبك مش مسبوق. فاكر ايام ما كنا في مصر ونيس ولبنان؟ ما كانش تخرج ابدا من غيري. تحب تتعرف على اصحابي، تعزمهم. ومن يوم ما جينا هنا في باريس، في مصر ولبنان ما كنتش تعرف حد، لكن هنا ايوه مفهوم. ده الشيء اللي انا كنت عايز اقوله. محل ما يكون لها اصحاب انا ما يبقاليش اهميه. لا، ده شيء لازم تضع له حد. لازم تفهم ان عليها واجبات. مش للدرجه دي. ما تنساش اننا يعني انها قصد اقول انه فلوسها. ايوه صحيح، معك حق، فلوسها. انما طبعا بين الست وجوزها. اسمع يا سالم، انا من كام يوم صممت على رايي ما تحاولش انك تناقشني فيه. انا مسافر، راجع بلدي، بيتي، حارتي اللي ما كانش لازم اسيبها ابدا. لكن ده مش رايي، دي تبقى مصيبه على الست بتاعتك. انت عارف انها بتحبك قوي، ايه المانع انك تتفاهم وياها؟ مفيش فايده. سير حياتها بالشكل ده ما اقدرش اطيق. الشيء اللي هي بتوجد فيه السعاده انا موجود فيه الالم والتعب. واذا غيرت مجرى حياتها هتكون تعيسه، وانا ما احبش انها تكون تعيسه بسببي انا. ولكن اشرح لها الشيء اللي انت عايزه.
هات كل حق عليا. القصد اعمل كل ما في وسعك عشان سفري ده ما يتركش في نفسها اي ألم. والله لا انا قايل شيء ولا عامل شيء. انت مش مسافر لوحدك، انا مسافر وياك. لا يا سالم، عيشك عيشك وعيش عيالك يا ابني. ولو هو خلاص الاصول تاهت، ده انا ابن ناس. انا وحيد في الحياة. الكم فدان اللي عندي والبيتين اللي في الحارة يرادهم يقضينا احنا الاتنين ويكفي رزق عيالك. قوم خد لك راحة قد ساعتين وبعد كده وضب شنطتك، احنا مسافرين النهارده. والست Chérie. Oh là là. Je suis morte. Oh chérie, j'ai fait une partie ce soir. J'ai eu une veine, tu sais. Formidable. J'ai eu 3 fois grand chelem. J'ai l'impression qu'il est très tard, hein. Ou très tôt. Voilà. Oh, demain, tu sais, demain, nous avons une partie, alors rien que des Alpes, hein. Seulement, je ne boirai plus de champagne. Ah non, non, parce que ça me fait chaud à la tête. Puis alors, j'ai sommeil. Pas toi? Ah non, moi, j'aime mieux aller me coucher. Ouh là là, je vais me coucher. Happy Mali, Kelila, Happy Mali, Kelila, Koule Seba, Tere Demo, Wanari, Mari, Yabana. Paris midi, Paris midi. ايه في ايه؟ اتكلم في ايه؟ انت حبس يا اريكسون ملك الكبريت، طرف بورصة نيويورك. مين؟ مسيو اريكسون. Allô? Oui. Erickson, oui. Quoi?